السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم من فيديو جديد، واليوم عن طريقة جديدة للتكلم لجميع أنحاء العالم مجانا. تطبيق بيعطينا 5 دقائق طبعا لكل تفعيل رقم. طبعا أنا راح أفعل، ما راح أفعل برقمي، راح أفعل برقم الأندونيسي ونفرجيكم كيف راح يشتغل البرنامج. طبعا طريقة تفعيل البرنامج سهلة جدا، كل اللي عليك تطلب الرقم وتحطه بالبرنامج، وبعدين راح يصلنا كود. طبعا خلينا نفوت بالشرح. طبعا حكيت لكم أنا فيديو سابق كيف عمل رقم أندونيسي. طبعا راح ناخذ الرقم كامل يعني ننسخه كامل، نعطيه نسخ ونرجع للبرنامج. طبعا راح اترك لكم رابطه تحت الفيديو بصندوق الوصف، اللي بيحب يحمله ينزل تحت بالفيديو. طبعا راح نمسح كل هاي ونعطيه لصق للرقم، نعطيه لصق، نعطيه متابعة. طبعا هو راح يوصل لنا كود من 4 أرقام. طبعا راح يوصلنا كود على البرنامج، راح ننتظر بس ثواني لحين ما يجينا الرقم. الرقم 3 طبعا 3 4 3 80 3 4 80 4 3 0 8. اوكي، هاي الرقم مزبوط. مثل ما شفتوا دخلنا الرقم وطلع 100%. هاي انه هاي وصلنا الكود سنة 45 من جهة اتصال هون. طبعا هون الشراء، اذا ما بدنا نشتري نعطيه علامة الاكس. طبعا بنروح للخيارات، هون معطينا 5 دقائق مجانا طبعا لتجريب البرنامج، الدعوة على الأصدقاء والحصول على رصيد مجاني، التسريع، هنا قسيمة ترد استرداد، في عندك قسائم استرداد، في عندك اعدادات الدفع، في عندك نشاط الحساب محلي، هون في عندك كثير. طبعا هون اذا بدك تشتري الرصيد، اضافة رصيد، ممكن تشتري الرصيد عن طريق اتصل بأي رقم من السعودية 10، هون 10 دولار للشهر، وأمريكا 2 دولار للشهر. طبعا إذا كنت براني سعودية وبتحب تتصل على السعودية، طبعا تدفع 10 دولار شهريا لكل هاي البلد، يعني تدفع 10 دولار تحكي على السعودية مجانا يعني لمدة شهر كامل. هون الإعدادات، خلينا نظبط الإعدادات. طبعا هون الإعدادات واي فاي موجودة، طبعا اللي احنا متصلين عليها واي فاي، ممكن نتصل واي فاي. هون الرصيد المجاني، هون تبقى لديك 5 دقائق طبعا للتكلم مجانا. دعوة الأصدقاء، هون ممكن تدعي الأصدقاء، تأخذ الرابط وتدعي أصدقائك ليتم الاشتراك. طبعا راح يعطينا، راح نشوف هون دعوة، مجرد أن ينشئ صديقك حسابه ويضيف به رصيد ستتلقى 5 دولارات اتصل بها. هون بيحكي لنا إذا دعيت أصدقائك وصار عندهم 5 دولار، طبعا إذا اشترى الصديق راح يجيك رصيد، إذا ما اشترى الرصيد ما راح يجيك أي رصيد. هو كل البرنامج وظيفته إنه يعطيك يشتري صديقك رصيد، وهو يتم بعدين إنه تحصل على 5 دولارات للتكلم لجميع أنحاء العالم مجانا. هنا بيحكي لنا إنه ممكن الشراء اتصل ب31 دقيقة للأردن مقابل 5 دولار فقط. طبعا هنا احنا صار فينا نتصل 7، 0 9 6 2 7 9 7 30 4 3 9، هاي رقمنا اللي بدنا نحكي عليه. طبعا مثل ما شفتوا هون اجانا من الرقم الاندونيسي، طبعا اتصال من البرنامج بس فصل لاني عم بحكي من البرنامج. طبعا راح يفصل، ما راح تجينا المكالمة، لانه مثل ما حكيت لكم انه على رقمي الموجود اللي انا قاعد بستعمله او اللي قاعد بتصل منه. طبعا وهي الطريقة سهلة جدا، وهي كان طريقة لتفعيل البرنامج والمكالمات. مجانا لجميع أنحاء العالم. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. طبعا للمزيد تابعونا، لا تنسوا اللايك للفيديو، مشاركة للفيديو، اشتراك في القناة، زيارة صفحتنا على الفيسبوك، وتنزيل تطبيق القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.